السلام عليكم. في البارتي الثالثة من الليسي احنا ديجا حكينا على ال M135i فاروق صباح النور وطوموبيل بوانتيين. دونك باش نحكيو توا على ال 118D خاطر احنا توا في الليسي هذايا كيما قلت من الاول ديسپونيبل بالنسبة لنا احنا كان ال 135i في الفيرسيون M وال 118D. احنا في تونس بطبيعة الأمر باش يكون عندنا 118i وانت طالع وبتقدر ثم عباد زاد يحبوا المازوت في تونس. اي سي بوسيبل، هو جوست التاكساسيون ولاو غاليين برشا الموديل ديزل، دونك هو لامبورتاتور نقص في اللي فيت فيت خاطر سا روفيان تري شير، سي ديفيسيل ا فوندر. فوالا دونك هنا لا فيرسيون هنا 118D فيها 150 chevaux, 350 Nm de couple. On est en traction. Donc, شنو لاحظنا في تقريبا عملنا 50 كيلومتر توا اون تراكسيون. احنا كيما شفتوا ديجا مازال جربنا لا فيرسيون 118i في تونس، دونك سيتي اون بروبولسيون ليف 20. هنا ليف 40 ولات تراكسيون. الحقيقه ثم حتى فرق، انا مش قاعد نحس انه ثم فرق كبير. بتاتخ هنا بي ام لعبت اون كارت تري امبورطونت اللي هي ديجا جربت l'attraction على دي موديل ديجا موجودين سور لو مارشي من عام 2010 كيما في الميني، خاطر هي سور لا بلاتفورم كايل اللي هي لا بلاتفورم كومباكت واللي هي موجوده في الميني، موجوده في المينيات الكل لا جام ميني الكل، وموجوده زاده في الاكس 1. والاكس 1 بطبيعتها هي لي اون تراكسيون، وحتى حد ما قالش بها تراكسيون. وهي الجينيراسيون الاولى نتاعها ابارامون بدات اون بروبولسيون. انا نسيت تلمو الحكايه. ما كانت ان بريك خارج من السيري 3 اكزاكتومون، منظرها ان بريك سور الفي دون بريك سور الفي. فوالا بعد الجينيراسيون اللي بعدها ولات تراكسيون. اكزاكتومون، حد ما تكلم. فوالا ما فاقوش، رغم اللي هي نورمالمون في ان اس يو في من عند بي ام دبليو نورمالمون حقها كانت الحكايه تطلع اكثر. فوالا فهمت. بون اي سورتو في تونس خاطر نشري واحنا الكراهب ما نشريوهمش في السيستيمات 4 رو موتريس. العباد اللي يشريو لي سي في في تونس يشريو جينيرالمون 2 رو موتريس، وقتها زيتي اون تراكسيون. التوا ديجا التوندونس في لي مارشي الاخرين العباد اللي يشريو في لي اس يو في اكثر يشريو فيهم في 2 رو موتريس باش يلوج على الترانسميسيون 4x4 فورسيمون، ويلوج على الكوتي براتيك على الكوتي سور الفي. صحيح، سورتو النساء اللي هما مغرومين بالحكايه هذه يحبوا كراف سور الفي. دونك نرجعوا هنا للسيري 1 كيفاش الا تريتي، كيفاش خذات الامور بي ام. اون فيت جات للباغ اونتي رولي اللي هي موجوده في الكراهب الكل، عند في الكراهب الكل سواء تراكسيون ولا بروبولسيون ديما نلقاو التالي والقدام ثم النوعيه هذه نتاع لي باغ اونتي رولي. في الميني وفي الاكس 1 تريتمون بدا عرفوا اش معناها لا تراكسيون خاطر جديد عند بي ام دبليو، راوه كيفاش. ومع الاكسبيريونس نتاع الاي 3 جاو عملوا دي كابتور او نيفو دو سي بار، ولات تعطي دي انفورماسيون كي تتحرك هي ولا التران القدام يتحرك ولا انت تاكسيليري بالقوي باش الكهرباء تتهز، دونك العجل باش يوليو يدوروا في الفارغ اوتوماتيكمون. هنا كي نحط ان كابتور او نيفو دو سيت بار تعطي انفورماسيون للموتور، تقول له راهو الكهرباء اللي سور الفي في الخروج ما توليش تباتيني. مع لا بانوبلي نتاع الدي اس سي اللي هو يلعب دور لو اس بي في بي ام دبليو، ومع لاسيستونس الكترونيك الكلها الكل لي زانفورماسيون يتعطاو للكارتا ويلي جيري باغ الموتور. الموتور يعطي لي زانفورماسيون هذوما دو فاسون انه ديما on a
une assurance au niveau de la traction. ديما العجل يدوروا بطريقة اللي هي سور وما تخليكش تحس ثم فرق. علاش؟ خاطر جينيرالمون لا بروبولسيون العباد اللي يحبوا لا بروبولسيون بي ام خلاتها كيما حكينا في السيري 2 للي يحب معناها الحكايه تقعد هكاك معناها لي بيوريست ينجموا يمشيو للسيري 2. بالنسبه للبرلين معناها نتاعنا نسيون برلين كومباكت حبوا يتوجهوا كيما لي كونكورونت الكل يوفروا الكهرباء اون تراكسيون الي بلو سور. وحاجه اخرى اذا كنت تحبها في فيرسيون بوسي تنجم تاخذها اون اكس درايف كيما شفنا في الام 135 اي. وهذايا لا بروبوزيسيون اللي توا سور لو مارشي الكل ماهيش فا با فيغ معناها ديكسيبسيون بي ام. اون بلوس ربحنا في حاجه اخرى عند بي ام، ربحت انه لا بلاتفورم اللي كومون للناس الكل. خاطر سينو كانت باش تعمل شنو؟ كان باش ترسيلها تعمل اون نوفيل بلاتفورم ديديي ليها هي، خاطر الفا با لا بارتاجي مع السيري 2 جديده. توا باش نحكيو شويه جوست هنا على الانفوتينمنت بوغ فيني، خاطر حكينا عليه في الانتيريور لكن هنا قاعدين نشوفوا فيه لي اكتيف. هنا il est très clair ou il est très dynamique en termes de réactivité, soit en termes de mode ou col. Ou l'écran, ينجم يكون توا on a eu la formation peut-être في تونس باش يجينا écran أصغر من هذايا هاكا في بالكم نتاو. دونك هذا خاطر il est en 10 pouces obligatoirement ما ينجم كي باش تاخذ معاه النافيغاسيون يجي 10 بوس. تونس ساعات ما فيهاش لا نافيغاسيون، معليش الكارتوغرافي تاع تونس عند بي ام دبليو، دونك وقتها يقول لك تنجم تاخذ اكران اصغر اللي هو 8 بوس. وكان نحبوا اونتري د كام نجم ناخذوا حتى 6 بوس ودمي قاعده كام. اما الحاجه باهيه بالحق اللي باش يقعد ديما نفس التابلت باش تقعد في بقعتها، دونك هنا ماهوش باش تبدل حتى شيء، اما جوست ليكرون هذايا باش يصغر وكاهو لافيشاج يصغر. لافيشاج باش يولي اصغر شوي. بالنسبه زاد باش يقولوا تونس بيجيبوا لنا كان في الحاجات هذوم. اي هنا خاطر اوني سور دو فول ديجيتال نجم زاده اون اونتري د كام تكون دي زيغوي تراديسيونيل كيما نعرفوهم. اما في الوسط بيان سور ثم ليكرون اللي فيه الاورديناتور دو بور اللي باش يعطيك الحكايه الكل. خاطر هذايا بالحق محليه بالحق الوانه محليها معناها الجرافيزم نتاعو الي اكسبسيونيل. والانتيغراسيون تاع لي انفورماسيون تاع جي بي اس ولا لا ميوزيك معناها تو اي تري بيان اجونسي. كاين نورمال بليزيور كوش هكا قدام بعضهم 3 دي كيفاش تحس لي استامبي ويعاود يطلع واحد اخر معاه والكل مجمعين مع بعضهم معناها تشيخ عليه بالحق. الي تري ديناميك هكا يعطيك. لا نجحت في الكونفيغ اللي عملتها اون تيرم ديفلوبمون جات حلوه على الاخر بالحق. بيان سور هنا عندنا لي باليتو فولون، هذه حاجه زاده مهمه بالحق. فينيسيون سبورت لاين. اي اون اي سور لا فينيسيون، هي هذه لا فينيسيون اونتري د كام اللي هي سبورت لاين. ثم اون اوتر فينيسيون اللي هي نورمالمون شي تبدلوا فيها معناها لي جونت وكل اللي هي اللوكسوري نجم تكون زاد هنا ما عادش عندنا اللي فيه هذايا باش يولي عندنا بوتيتر بوازري بوتيتر هاي فوالا حاجات هكاكا في اللوكسوري. وبالطبيعه ثم الباك ام اون فادير لا فينيسيون ام اللي هي. سينو ما هو قولك في التراكسيون كي بدلنا تراكسيون باش نجريو شويه باش نوريهم راي حتى في الدورات ما عندناش حتى خطر. نحسوا معناها اللي تران افون il est en train d'agir. فما حاجه كي en train de corriger trajectoire باش ما يصيرش السوفيراج الكهرباء اللي تميل هكا vers le sens opposé تاع l'accélération. Après bon قداش هو الواحد باش يسوق دو مانيير سبورتيف en général. وحتى لو كان تحب تسوق دو مانيير سبورتيف معناها الكهرباء فيها لا تكنولوجي كي كوريج معناها الحاجات الخايبين نتاع التراكسيون. دونك بون انا يظهر لي معناها لا كيستيون سو بوز بلو تراكسيون برودكسيون. كي تشوف الكليونتيل اللي تشري في السيري يو معناها تاع سي عباد اللي يحبوا لو كوتي ديزاين نتاع بي ام دبليو والكوتي تكنولوجيك مي با فورسيمون بور لا برودكسيون. اللي يحب البرودكسيون تاع الجميع اي هما
les études وراو اللي la clientèle réellement اللي قاعده la majorité on va dire 80% من الكليونتيل اللي يشريوا في السيري 1 ماهمش العباد اللي يفركسوا اسكو تراكسيون ولا بروبولسيون قاعدين يفركسوا يحبوا يشريوا لا كومباكت نتاع بي ام دبليو اي ويحبوا بلوس دابيتابيليتي ويحبوا ان ديزاين ازيد ويحبوا بلوس دو تكنولوجي ويحبوا ماتيريال وكل شيء ما جبدوش على حكايه تراكسيون ويحبوا هذايا اي اما هنا لاحظنا حاجه مهمه برشا وزر توا احنا قاعد تشوفوا فينا كيفاش قاعدين في الكهرباء هذايا يا 2 سمان كي جربنا لا فيرسيون اف 20 ما كانش هذا الكونفور بالحق معناها ليسباس اوني بالحق ربحنا برشا وحنا في اكسبري انه جربناه قبل جمعتين من ليسي هذايا باش يبدا عندنا الفيلينغ الحقيقي ما بين الاف 20 والاف 40 معناها بالحق وانت فاروق يظل لي عملت لها زاد فيديو انا وي فوالا عملنا فيديو مع حميد وين نوزا بريزونتي الفيرسيون هذيك خاطر وقتها حكينا معناها على لي فان سيري عند لي كونسيسيونير وحكينا حتى لو فيت الاف 40 باش تكون تراكسيون propulsion. Donc, وقتها قلنا لا ديرنيير بي ام دبليو سيري 1 اون بروبولسيون اخر واحده باش تكون وهي تنجم تكون كوليكتور العباد اللي يحبوا يشريوها بالحق اللي تري انتريسونت بالنسبه اللي يحب يقعد فك كيما اللي يحبوا 911 بالموتور غفر دي باغير بالحق معناها خاطر ثم حاجه اللي ان فيلينغ نتاع كل واحد كيفاش يحب الكهرباء فهمت وهذاك علاش نحكيو على لي كوليكتور ماناش نحكيو على العباد اللي يشريو باش جوست يحبوا الكهرباء وبعديك يبدلوها رابيدمون كيما حكينا لي فان سيري سون بلوس انتريسونت ان تيرم دو بري زاد ديكيبمون معناها ديكيبمون وكان فيها دي سوسي ولا حاجه تلقاها الكونستركتور صلحها معناها توا هذه بلاتفورم جديده اكزاكتومون هذه بيان سور elle va évoluer dans le temps il y aura des restylages il y aura حاجات سي معناها سي دي شوا كل واحد كيفاش يراه فما عباد يحبوا بلوتو يسون انوفاتور يحبوا كهرباء تو سويت اخر كهرباء خرجت بها كذا فما عباد كي بريفير لا سيكوريتي بتاع ياخذ فان سيري ياخذ ان بري انتريسون سي لو كومبورتمون دو كونسوماتور كل واحد كيفاش اما ريالمون اون اي تري بوزيتيف معناها بالحق بالنسبه بارابور للي كانت وبارابور لهذه معناها ماهوش ايفولوسيون اما ما حسيناش ثم روبتور لا با دو روبتور فوالا بون حكايه الديزاين هذيك حكايه اخرى نجموا تحطوها في كومونتير واذا كان عندكم اي راي بالطبيعه تنجموا تشوفوا الفيديو تاع فاروق على اوتوموبيل.tn على يوتيوب وخليكم متابعين للصحافه التونسيه في الخارج سيارات صحافه السيارات اوكي هاي سيدي نقول لهم الى اللقاء في دوتر سي ان شاء الله سيو اكتو باي باي